اللهم يا رحمن يا رحيم يا كريم يا بديع السماوات والأرض يا جبار يا رزاق يا حنان يا منان يا ستار يا قهار يا قابض يا باسط يا رافع يا خافض يا معز يا مذل، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا وأزواجنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا بشفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أكرمنا بشفاعته وأكرمنا بجواره وأكرمنا بالسلام عليه وأكرمنا بالجلوس بين يديه وأكرمنا بتقبيل يديه ولا تفرق بيننا وبينه. اللهم اسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إنا عصيناك كثيرا وقصرنا في حقك كثيرا، فارزقنا يا ربنا قبل الموت توبة، قبل أن يقول الشاب فينا وحسرتاه ويقول الشيخ الكبير وشيبتاه